السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس هذا غادي نشوفو طابلو ديكسبلواتاسيون ديفيرونسيال. لكن قبل ما نشوفو هذا الطابلو خاصنا نتذكروا على انه لا ميثود ديكو فاريابل قلنا كتركز على المفهوم او البرانسيب ديال لي شارج اللي هما فاريابل ولي شارج اللي هما فيكس ولي شارج اللي كيكونوا سيمي فاريابل. وقلنا على انه هاد الامور بثلاثه، هاد ثلاثه ديال الانواع ديال لي شارج يعني كنحددوهم بالمقياس ديال لا فارياسيون ديال لاكتيفيتي د لونتربريز. اذا هذا الامر هذا لازم يكون مفهوم ومضبوط. دونك بالنسبه للطابلو ديكسبلواتاسيون ديفيرونسيال هو واحد الطابلو اللي من خلاله كنعرفوا مجموعه ديال الامور اللي غادي نتعرفوا عليهم في هذا الفيديو هذا. وبالنسبه للطابلو ديكسبلواتاسيون ديفيرونسيال فكنرمزوا ليه بالتي او دي. دونك الشكل ديالو كيكون بهكا، كيكون عندنا لي زيليمون وكيكون عندنا المونطون و لو طون. بالنسبه الاليمون الاولاني اللي كيكون عندنا في الطابلو ديكسبلواتاسيون ديفيرونسيال كيكون عندنا الشيفر دافير. الشيفر دافير وغادي تركزوا على انه كيكون اور تاكس. غادي نعاودها انه دائما كنستعملوا الشيفر دافير اللي هو اور تاكس. والاليمون الثاني كيكون عندنا الكو فاريابل او لا لي شارج فاريابل اللي كنكونوا حددناهم. دونك في ليكزيرسيس كيعطيك انه الشيفر دافير مناش كيتكون، وخاص كما قلت انه يكون اور تاكس، ومن بعد كتحدد لي شارج فاريابل وكتكتب المونطون ديالهم في هذا الطابلو ديكسبلواتاسيون ديفيرونسيال. وفاش كيكون عندنا هاد جوج ديال لي زيليمون يعني كنقصوا الشيفر دافير اور تاكس من ليكو فاريابل كيعطيونا واحد الامر اللي هو سميتو لا مارج سور كو فاريابل. وهاد لا مارج سور كو فاريابل جد مهم لينا بالنسبه لي زيليمون اللي غادي نحسبو من بعد. وكنحسبو كذلك لي شارج فيكس نت، يعني المجموع ديال لي شارج فيكس كنحسبو المونطون ديالهم وكنديروه في لي مونطون بالنسبه للطابلو ديالنا. وفاش كنلقاو لا مارج سور كو فاريابل يعني حسبناها لا مارج سور كو فاريابل كنقصو منه لي شارج فيكس نت، هنا كيعطيونا ريزولتا كورون. دونك هذا هو الشكل ديال طابلو ديكسبلواتاسيون ديفيرونسيال. لازم انكم تعقلوا عليه وتحفظوه لانه هذا هو الشكل ديالو. دائما كيكونوا فيه هاد لي زيليمون هادو. اول حاجه هو الشيفر دافير ولازم يكون اور تاكس، و ليكو فاريابل اللي كنكونوا كنحسبوهم. كتشوف كاع لي شارج اللي عندك فاريابل كتحسبهم وكدير المونطون ديالهم. وفاش كدير الشيفر دافير موان كو فاريابل كيعطيك لا مارج سور كو فاريابل. اي ابري كتشوف لي شارج فيكس اللي عندك كتحسب المونطون ديالهم. اي ابري كدير لا مارج سور كو فاريابل كتنقص منه لي شارج فيكس اللي كيعطيك الريزولتا كورون. وغادي نشوفوا انه بالنسبه للوطو هنايا فدائما انه الشيفر دافير دائما كنديروا ليه لوطو هنايا كيكون 100%. اي ابري غادي نشوفو غيبان عندنا في ليكزيرسيس كتر كيفاش كنستعملو هاد لوطو هذا. لكن اللي مهم عندنا دابا نفهمو انه كنمشيو بالنسبه ليكزيرسيس ديالنا كنجيبو الشيفر دافير كنكتبو هنايا كنحسبو لي شارج فاريابل كنكتبو المونطون ديالهم. الشيفر دافير ناقص الكو فاريابل كيعطينا لا مارج سور كو فاريابل كنكتبوها هنا. اي ابري كنحددو لي شارج فيكس وكنديرو لا مارج سور كو فاريابل موان دي شارج فيكس اللي كيعطينا الريزولتا كورون. اذا القواعد اللي خصنا نعقلوا عليهم ونحفظوهم هما هادو: انه لا مارج سور كو فاريابل كتساوي الشيفر دافير موان الكو فاريابل. وهذا راه وضحناه او لا باين بالنسبه للطابلو ديكسبلواتاسيون ديفيرونسيال. وعندنا القاعده الثانيه اللي هي لوطو دو مارج سور كو فاريابل كيساوي لا مارج سور كو فاريابل مقسومه على الشيفر دافير. يعني كنحسبوها بهذا الشكل هذا بالنسبه للوطو. لوطو دو مارج سور كو فاريابل كيساوي لا مارج سور كو فاريابل مقسومه على الشيفر دافير. وعندنا كذلك لي شارج فيكس نت كيساويو لي شارج فيكس موان لي برودوي فيكس. هاد القواعد هادو لازم تعقلوا عليهم وتحفظوهم.
وبالنسبة للريزولتا كورون فكتساوي لا مارج سور كو فاريابل موان لي شارج فيكس نت كما شفنا في الطابلو اللي من قبل. ومن بعد يعني ما كنحددو طابلو ديكسبلواتاسيون ديفيرونسييل، الهدف ديالنا انه نحددو لو سوي دو رونتابيليتي. و لو سوي دو رونتابيليتي شنو المعنى ديالها؟ هي لا فالور مينيمال دو شيفر دافير، يعني اقل قيمه فاش كتوصلها لونتربريز ما كتكون لا رابحه لا خاسره. بمعنى اخر، فاش لونتربريز كتفوت لو سوي دو رونتابيليتي كتبدا تحقق دي بينيفيس او لا ارباح، والعكس الا ما وصلاتش لونتربريز لو سوي دو رونتابيليتي اذا راها باقا في لا زون ديال بيرت، وغادي تبقاو تسمعوا شيفر دافير كريتيك، واللي كنعنيو به لا فالور مينيمال دو شيفر دافير اللي من بعد ما كتحققوا لونتربريز كتبدا يعني تجني في الارباح ديالها. إذن لو سوي دو رونتابيليتي هو واحد الانديس اللي جد مهم بالنسبة للونتربريز تعرفوا، باش لي ديريجون أو الناس اللي مسؤولين على لونتربريز يعرفوا مسبقا إمتى كيبداو يحققوا دي بينيفيس. واللي مهم كتر أنه من خلال لو سوي دو رونتابيليتي كنعرفوا لا مارج دو سيكوريتي و لانديس دو سيكوريتي و البوان مور. غادي نشوفوا هاد الامور هادو من بعد ان شاء الله. نعطيو مثال باش نفهموا هاد لو سوي دو رونتابيليتي. ناخذوا مثال يعني يكون بسيط. واحد الشخص او لا نقولوا اونتربريز انديفيدويل، واحد الشخص اللي عنده اونتربريز مثلا حلاق، يعني عنده واحد المحل ديالو كاريه وكيخلص الكرا، كيخلص الضو، كيخلص مثلا واحد الشخص خدام عنده كيخلص دوك يعني دوك لي برودوي باش خدام. دونك هنايا عنده مجموعه ديال لي شارج اللي هما فيكس ومجموعه ديال لي شارج اللي عنده اللي هما فاريابل. دونك باغي يشوف هو شنو هي لو سوي دو رونتابيليتي، يعني امتى هاد الشخص هذا كيبقى خدام على طول الشهر، باغي يشوف بالضبط شنو هو الشيفر دافير اللي خاصو يحقق كأدنى، يعني أدنى شيفر دافير اللي خاصو يحقق باش يخلص الكرا، يخلص داك الشخص اللي خدام عنده ويخلص لي برودوي اللي باش كيخدم. ومن بعد يعني ما يوصل لداك السوي دو رونتابيليتي او لا لداك لا فالور مينيمال دو شيفر دافير، يعني من بعد ما غادي يفوتو غادي يبدا في الارباح ديالو. دونك كما قلنا هاد لو سوي دو رونتابيليتي هو واحد لانديس اللي جد مهم. وبالنسبه للقاعده ديال لو سوي دو رونتابيليتي فكنحسبوها بهذا الشكل هذا. السوي دو رونتابيليتي كتساوي لي شارج فيكس مقسومه على لو طو دو مارج سور كو فاريابل. وبالنسبه لي شارج فيكس قلنا كنحسبوهم وحنا اللي كنحددوهم، وبالنسبه لو طو دو مارج سور كو فاريابل فكنجيبوه من خلال طابلو ديكسبلواتاسيون ديفيرونسييل. أو لا ممكن نحسبوه بالطريقة الثانية اللي هو لو سوي دو رونتابيليتي كتساوي الشيفر كتساوي لي شارج فيكس مضروبة في الشيفر دافير، وهادو بجوج يعني بين قوسين مقسومة على لا مارج سور كو فاريابل. و لا مارج سور كو فاريابل كذلك كنجيبوها من طابلو ديكسبلواتاسيون ديفيرونسييل. إذن هاد جوج القواعد مهم من أنكم تعرفوهم ويكونوا مضبوطين بالنسبة لكم. دونك ناخذ واحد المثال انه عندنا هاد الطابلو هذا. اذا بالنسبه للشيفر دافير ديال واحد لونتربريز معينه هو 1,500,000. دونك قلنا دائما الشيفر دافير كنديرو هنايا 100%. وفاش مشينا وحسبنا لي شارج فاريابل او الكو فاريابل لقينا بانه لي شارج فاريابل كيمثلوا 1,200,000. دونك غادي باش نحسبوا لو طو ديال الكو فاريابل غادي نشوفوا هاد 1,200,000 شحال كتمثل بالنسبه للشيفر دافير. فاش غادي نحسبوها يعني بالشكل اللي هو بسيط، يعني العلاقه الثلاثيه غادي نلقاو بانه 1,200,000 كتمثل 80% ديال الشيفر دافير. ومن بعد حسبنا لا مارج سور كو فاريابل اللي كيساوي الشيفر دافير موان الكو فاريابل. اذا 1,500,000 ناقص 1,200,000 اللي كتساوي 300,000. وبهكا يعني كنلقاو على انه لا مارج سور كو فاريابل كيمثل لينا 20% ديال الشيفر دافير.
وبالنسبه للشارج فيكس يعني كنحسبوهم. هنايا خديت مثال اللي هو يعني واضح باش ما نطولش في الشرح، لكن في ليكزيرسيس انت كتمشي كتحدد شنو هما لي كو فاريابل، شنو هما لي شارج فيكس، ومن بعد كتقاد الطابلون ديكسبلواتاسيون ديفيرونسييل بهذا الشكل هذا. و ابري يعني ملي كتلقى لي شارج فيكس كتعاود تحسب الريزولتا كورون اللي هي لا مارج سور كو فاريابل ناقص لي شارج فيكس نت اللي كتعطينا في هذه الحاله هذه 200,000. اللي مهم اكثر في هذا الطابلو هذا هما يعني جميع هاد الامور اللي فيه طبعا راها مهمين، لكن اللي قصدت انه هاد لي طو هادو كيعاونونا بزاف انه نكملوا بهم لي زانديس اللي غادي نحسبوا من بعد. دونك في الكيستيون اللي كيجينا مثلا في ليكزيرسيس كيقولوا لنا كالكولي لو سوي دو رونطابيليتي. دونك غادي نحسبوا حنايا شنو هي لو سوي دو رونطابيليتي، وكما قلنا انه كتحسب بجوج ديال الطرق. نحاولوا نحسبوها بالطريقه الاولى اللي هي سوي دو رونطابيليتي كتساوي لي شارج فيكس مقسومه على لو طون دو مارج سور كو فاريابل. دونك سوي دو رونطابيليتي كتساوي الشارج فيكس، ولي شارج فيكس هنايا عندنا هما 90,000، إذا 90,000 مقسومة على لو طون دو مارج سور كو فاريابل. عندنا هنايا لا مارج سور كو فاريابل، إذا 20% هي لو طون دو مارج سور كو فاريابل، وكنديرو يعني 90,000 مقسومة في 20% واللي كتعطينا 450,000. والطريقة الثانية أو العلاقة الثانية باش كنحسبوها كنديرو سوي دو رونطابيليتي كتساوي لي شارج فيكس مضروبة على الشيفر دافير مقسومة في لا مارج سور كو فاريابل. إذا بالنسبة للمثال ديالنا سوي دو رونطابيليتي كتساوي 90,000 اللي كتمثل لنا الشيفر الشارج فيكس مضروبة في الشيفر دافير اللي هو 1,500,000. 1,500,000 هو الشيفر دافير واللي كنقسموها على لا مارج سور كو فاريابل، ولا مارج سور كو فاريابل فيتحسبناه اللي كيساوي الشيفر دافير موان الكو فاريابل اللي عطانا 300,000. هادشي علاش درنا هنايا 300,000. إذا السي دو رونطابيليتي كتساوي 450,000. دونك لاحظنا على أنه سواء حسبنا بالقاعدة الأولى أو القاعدة الثانية كيكون عندنا نفس الريزولتا. إذا بالنسبة للسوي دو رونطابيليتي كما قلت لكم فهو واحد لانديس اللي هو جد مهم، ومن خلاله أننا كنحسبوا امور اخرين. كنحسبوا لا مارج دو سيكوريتي، وكنحسبوا لانديس دو سيكوريتي، وكنحسبوا البوان مور. دونك هاد الامور هادو ضروريين انه الا بغينا نحسبوهم ونعرفوهم خاص من قبل اننا نكونوا حسبنا لو سوي دو رونطابيليتي. دونك هاد ثلاثه ديال لي زيليمون غادي نشوفوهم في الفيديو الماجي ان شاء الله، ونمشيو ايطاب باغ ايطاب باش نفهموهم ونضبطوهم. وما تنساوش انكم تخليو ليا لي كومونتير ديالكم. شكرا لكم.